برنامج باوربوينت الدرس الأول. عندما نفتح باوربوينت فإنه يعطينا هذه الواجهة. نجد بأن كتنقسم 3 مناطق. أنني كيمكن لي نبدا بروجي جديد، أو لا كنفتح بروجي ديجا كنت خدام عليه، أو على الشمال كنلقى بأن كيمكن لي يعطيني نفس لي شوز، أنني جو كري ان نوفو بروجي، ولا كنفتح ان بروجي ديجا خدام عليه افيك l'option. Les options كاينين لتحت à gauche. Donc pour créer une présentation, أول حاجة on va créer une nouvelle présentation. من الأفضل أننا quand on crée une présentation أننا ما كنحاولوش نغيرو في الألوان، ما كنحاولوش نغيرو في الحجم د الخط، وما كنحاولوش نغيرو في لون د الخط. هذا مبدأ أساسي خصنا نلتزمو به مع باوربوينت. لما كنفتح باوربوينت كنلقى بلي عندي عدة مناطق. المنطقة الأولى اللي هي الفوق دي زونغلي. ملي كنختار أي وحدة من هاد لي زونغلي كتعطيني بليزيور أوبسيون. هادي لونغلي أكوي فيها دي زوبسيون خاصين بلونغلي أكوي. كيمكن لي نمشي نشوف اونغلي انسيرسيون، كونسيبسيون، ترانزيسيون إلى آخره. في هادو إلا كليكيت على لونغلي فيشي كترجعني لا فينيتر الأولى، ولكن مع إضافة اللي كنشوفها هنايا أنها كيمكن أنني نونغيستري ان بروجي، أولا كنعملو اونغيستري سو، أولا كنامبريمي، أولا نبارطاجي، أولا نكسبورتي، أولا نسد. اللي كيهمني هنايا في هاد لي زوبسيون هي اونغيستري و اونغيستري سو، لأن خصنا نونغيستريو لو بروجي ديالنا. Pour revenir à la fenêtre principale كيمكن لي نكليكي. Pour revenir à la fenêtre principale كيمكن لي نكليكي على هاد لا فليش روتور، كيرجعني للمود دو طرافاي ديالي. Sur accueil كاين cette partie اللي هي partie diapositive. شنو هي ديابوزيتيف؟ ديابوزيتيف هي هاد الشريحة هادي، هي اللي غادي يتم العرض ديالها على الحائط. كم من شريحة عندي في لا بريزونطاسيون ديالي الآن؟ عدد الشرائح الآن هو شريحة وحدة، لكن يلزمني نضيف عدة شرائح لا بريزونطاسيون ديالي. خصني الشريحة الثانية، الشريحة الثالثة إلى آخره. كنمكن لي نشوف الفوق بلي عندي لونغلي أكوي فيها لو بوطون نوفيل ديابوزيتيف. ملي كنمشي سور نوفيل ديابوزيتيف كنلقى بلي أنها ملي كنحط عليها السهم بالفأرة كنلقى بلي أن كتعطيني زوج تاع المناطق. المنطقة اللي هي العليا ملي كنضغط عليها اوتوماتيكيا كتعطيني une nouvelle diapositive. الخلاف ما بين المنطقة اللي هي العليا والمنطقة اللي هي السفلى، المنطقة السفلى إلا ضغطت عليها كتعطيني اختيار شكل تاع ديابوزيتيف الجديدة اللي باغي نوضحها. ما هي عدد الأشكال اللي عندي الشكل الأول اللي هي ديابوزيتيف دو تيتر، الشكل الثاني اللي هي ديابوزيتيف تيتر اي كونتوني، الشكل الثالث عنوان ثانوي، الشكل الرابع عنوان مع منطقتين غادي يكون فيهم المعطيات لي بوان ديالي، النقط ديالي. هذه الشكل ديالها دال عليها عندي عنوان ومنطقة فيها عدة نقط مع العناوين ديالها. هذه عنوان اللي هو الفوق، وهذه المنطقة اللي هي السفلية كتبقى فاضية فيد. هذه ديابوزيتيف كاملة فيد. هادو
بالاخص كنخليهم لي زيماج والمبيانات ولا غرافيك. دونك كنلقى بلي ان هاد لي دو كنقسمو لزوج، فيها منطقه فيها عنوان ونقط، والجهه اليمنى اما صوره او مبيان او طابلو او فيديو الى اخره. دونك لإضافة ديابو جديدة، مثال عنوان وزوج تاع المناطق تاع لي زوني نتاع النقط، كنمشي لهاد المنطقة السفلى كنضغط عليها وكنمشي كنختار الشكل كنضغط عليه، كيعطيني مناطق اللي يمكن لي نكتب فيها. خصني نلتزم ملي كنكون كنشتغل على باوربوينت انني نكتب في المناطق المخصصه للكتابه، ما كنحاولش انني نوضع الكتابه خارج هذه المناطق هذه. كيفيه الكتابه في هذه المناطق هي واضحه، كيقول لي هنايا كليكي بور اجوتي ان تيتر، دونك غادي نضغط لاضافه عنوان، وهنايا الا بغيت نضيف ان تكست كنضغط وكنضيف ان تكست. بغيت في هذه المنطقه كنضيف ان تكست كنضغط وكنضيف ان تكست. كنلقى بلي ان في وسط الديابوزيتيف في وسط هذه المنطقه نتاع لي تكست عندي بعض الرسومات. هاد الرسومات شنو هي؟ اللي كنجي نشوف كنلقى بلي ان هذا رسم نتاع جدول، هذا رسم تاع مبيان، هذا رسم تاع النقط، هذا رسم تاع الشكل في الفضاء، شكل 3D. هذه صورة كتكون في الويب، هذه فيديو، وهذه كنضيف واحد الايقونه. الا كان لاضافه تكست كنضغط في المكان المخصص، لاضافه طابلو في هذه المنطقه هذه كيمكن لي نمشي نضغط على هذا الطابلو وكيعطيني كيطلب مني عدد لي كولون وعدد لي لين. العدد كندخلو هنايا وكنعمل اوكي، كنلقى بلي ان كيعطيني انسيرسيون تاع الطابلو. الفوق كنلقى بلي ان كيعطيني منطقه خاصه اللي هي الدور ديالها تغيير الشكل تاع الطابلو. الا ما بغيتش طابلو بغيت مبيان كيمكن لي نجي وكنضغط على المبيان، بغيت صوره كنمشي كنضغط على صوره، وهكذا. لإضافة ديابو جديدة كاين طريقة سهلة، وهي أنني كنمشي من هذه المنطقة اللي هي على الشمال كنضغط على الديابو، وهنايا اش كنصرا كيمكن لي سور لو كلافي كنعمل انتر اونطري، كيمكن لي نعمل سور الكلافي رجوع الى السطر. ملي كنعمل اونطري سور الكلافي باوربوينت غادي يضيف لي شريحه جديده بعد هاد الشريحه هادي، لكن الخصائص ديالها كيفاش غادي يكونوا خصائص طبق الاصل على الشريحه اللي قبل. باش نوضحوا الامور اكثر غادي نعملوا واحد المثال. غادي نكتب هنايا عنوان تيتر وهاد الشريحه هادي غادي هنايا غادي نضيف شريحه من هاد الشكل هذا، غادي نعمل فيها عنوان تيتر 2. دونك عندي شريحتين ولكن باشكال مختلفه. اذا جيت في هذه المنطقه هذه وعملت اونطري كنلقى بلي ان الشكل تاع الشريحه الجديده هو مطابق للشريحه اللي قبل. وإلا مشيت لهذه وعملت اونطري كنلقى بلي ان شكل الشريحه هذه اللي فيها عنوان ومنطقتين لكتابه النقاط هو مطابق للشكل اللي قبل. دائما الاضافه باستعمال اونطري كتخلق لي واحد الشريحه جديده اللي هي نفس الاصل، نفس الشكل نتاع الشريحه اللي كنت عليها.
شفنا كيفية إضافة شرائح، وشفنا كيفية إضافة شرائح بشكل معين. لنفترض أن ضفت هاد الشريحة هادي، ولكن ما بغيتش هاد الشكل هذا. تقول لي اوكي، في الاول كان بامكاني انني نمشي ونختار الشكل الخاص به، ولكن لنفترض ان عندي هنايا كتابة، دونك كتابة موجودة في الشريحة، خصني غير نغير الشكل ديالها. لتغيير الشكل ما غاديش نمشي لهذه نوفيل ديابوزيتيف، لان هذه كتعمل لي ديابوزيتيف جديده. لكن فين غادي نمشي كنلقى على اليمين امامها كاينه شكل تاع الديابوزيتيف. دونك انا متواجد في الديابوزيتيف رقم 5، كنطلع الفوق الشكل تاع الديابوزيتيف، كنختار الشكل اللي باغي وكنقول له طبق هذا الشكل على الشريحه اللي انا متواجد عليها الان. دونك اش عملنا؟ ها هي الشريحه عندي، كنمشي لديسبوزيسيون وكنبدل الشكل ديالها، كنلقى بان هذه اللي كانت على اليمين اختفت، رجعت الشكل نتاع الديابوزيتيف فيها تيتر و دي بوين. كاينه طريقه اخرى لتغيير الشكل واضافه تاع الديابو وسوبريسيون تاع الديابو، هي اذا مشيت هنايا على الشريحه وضغطت الفأرة، الزر تاع الفأرة اليمين. دونك اش غادي نضغط؟ غادي نضغط على البوطون تاع لا سوري دغوا. ملي كنضغط على الزر اليمين تاع لا سوري كتعطيني نفس الخصائص، انني كيمكن لي نعمل نوفيل ديابوزيتيف، كيمكن لي نعمل دوبليكي ديابوزيتيف يعني كنعملها نسخه طبق الاصل، كيمكن لي نعمل سوبريمي اون ديابوزيتيف، كيمكن لي ناجوتي اون سيكسيون ما غاديش نستعملوها، كيمكن لي نغير كيف ما الفوق في لا ديسبوزيسيون تاع ديابوزيتيف. دونك كنمشي على الديابوزيتيف اللي عندي الغرض بها، كنضغط على الفأرة، زر الفأرة اليمين وكنمشي على ديسبوزيسيون وكنغير الشكل تاع الديابوزيتيف. Pour supprimer une diapositive، ما كان مسهل من هذا انني كنمشي على الديابوزيتيف وعندي في الكلافي لو بوطون دال او بوطون سوبريمي كيف ما كان. اذا كانت عندي كلافي انجليزي غتكون فيها دال، اذا كان عندي كلافي فرنسي غتكون فيها سوبريمي. دونك هنا من هاد الزوج. دونك كنضغط على الديابوزيتيف اللي بغيت نمسحها وكنمشي في الكلافي وكنضغط اما على دال ولا سوبريمي. هي اصلا كتكون الفوق على اليمين، هي اقصى الفوق يمين غتكون دال. دونك كنمشي كليكي الديابوزيتيف سوبريمي ما بقاتش، كليكي على الديابوزيتيف سوبريمي ما بقاتش. كان بامكان ديالي انني نمشي هاد المنطقه هادي وكنستعمل المقص. ملي كنمشي لهاد المنطقه هادي وكنستعمل المقص كنلقى بلي انني نفس الشيء اللي عملت بسوبريمي صرا ملي ضغطت على هاد الايقونه تاع المقص. ولكن كان هناك واحد الاختلاف، انني ملي قطعت الديابوزيتيف بالمقص فهي مازال محتفظين بها في الذاكره ديال الحاسوب. دونك كيمكن لي يمشي لاي مكان وكيمكن لي نقول له الصق هذيك الديابوزيتيف اللي قطعناها في هذا المكان هذا. كنلقى بلي ان الديابوزيتيف اللي كانت الفوق تيتر 1 هبطت لتحت. اجي نشوف عندي هنا شنو كاين. دابا عندي هذه تيتر 1 وهذيك تيتر 2 وهذيك تيتر 3. خلينا نكبرهم باش يبانوا لنا المسائل. هذه تيتر 3 هذه تيتر 2 وهذه تيتر 1. ملي كنجي نشوف هنايا
كان عندي واحد الخلل ان كاين تيتر 2 يجي تيتر 3 عاد كيجي تيتر 1 في الترقيم. دونك الطريقه السهله اللي قلناها دابا انني كنعمل كلا، كنضغط على الديابوزيتيف اللي عندي غرض بها، كنقطعها من هذا المكان، كنجي للمكان اللي بغيت نوضحها من بعدو، كنجي باغ اكزومبل في المكان واحد، وإلا عملت لصق غادي تجي من بعد هاد الديابوزيتيف هادي. ملي كنعمل لصق كتجي في هاد المنطقه هادي. طريقه اخرى اللي كنستعملوها تقريبا في اغلب الاحيان وهي انني كنمشي نضغط على الديابوزيتيف اللي عندي غرض بها، وملي كنضغط على الديابوزيتيف كنضغط على بوطون غوش تاع لا سوري في هذه المرحله. ملي كنضغط على البوطون غوش تاع لا سوري كنبقى ضاغط على البوطون غوش تاع لا سوري وكنتحرك اما الفوق او لتحت، وكنمشي اتجاه المكان اللي بغيت نوضع فيه الديابوزيتيف. ضغط على التيتر ديابوزيتيف رقم 4، حملناها في اليد ديالنا. كنشوفوا بلي ان كاين على زر الفأر على الشكل ديال الايقونه الفأره كاين واحد المربع صغير اللي كيقول لي بلي انني انا الان حامل في يدي الديابوزيتيف. ملي كنزول يدي على البوطون غوش تاع لا سوري، البوطون الشمال تاع لا سوري، كنلقى بلي ان كتوضع الديابوزيتيف في المكان اللي كنا فيه. دونك بغيت نغير تيتر 2، بغيت نغير تيتر 3، دونك كيمكن لي نغير في الترتيب نتاع لي ديابوزيتيف بهذه الطريقه هذه. اذا كان عندي ديابوزيتيف كتار وبغيت نغير في الترتيب تاع لي ديابوزيتيف، مثلا هذه تاع 17 بغيت ناخذها الفوق، كيمكن لي نعمل قص ولصق كتكون سهله. كيمكن لي نطلع هنايا غادي نبقى طالع حتى للفوق، كيمكن لها تاخذ شويه د الوقت، او لا كنلقى بلي انه لتحت على اليمين كاين عندي بعض الاوامر على باوربوينت اللي هي نحن الان متواجدين في هاد لا ديسبوزيسيون نتاع لاسباس دو طرافاي ديالنا، مكان الشغل ديالنا. كنلقاو بلي انه كيشبه لهذا الشكل هذا، عندي ديابوزيتيف في الوسط والشمال كنشوف نظره على لي ديابوزيتيف. الا بغيت نوضع لي ديابوزيتيف وحده امام وحده، هذه اللي امامها كنضغط عليها، اش كيصرى كنلقى بلي ان كيتوضعوا امامي بحال راهم موضوعين على طاوله، وكيمكن لي الان كنحركهم بسهوله. ولكن كتقول لي الان عندي غير 3 هنايا، ولا بغيت اكثر كنلقى بلي ان عندي هنايا زوم بلس زائد وزوم ناقص. كيمكن لي نعمل زوم ناقص، وكنلقى بلي انه كيمكن لي انني نوضع عده ديابوزيتيف في لافي ديالنا. دونك هنايا كيمكن لي بسهوله انني كنحمل ديابوزيتيف وكنوضعها في اي مكان بغيتها. دونك هذه تيتر 1، هذه تيتر 2، وهذه غتكون تيتر 3. للرجوع سواء كنعمل دوبل كليك وكنرجع لاسباس دو طرافاي ديالي، اش عملت؟ مشيت سور اون ديابو وعملت عليها دوبل كليك، او كيمكن لي كنغير الشكل من هنايا. دونك للرجوع الى لاسباس دو طرافاي العادي كدائما كنضغط على هذه المنطقه هذه. ملي كتكون عندي ان بروجي اون بريزونطاسيون كامله كيكون فيها بليزيور ديابوزيتيف، طبعا كنكتبو هنايا النقاط ديالنا. في الديابو الثانيه كنكتبو العنوان الجديد ديالنا، كنكتبو النقاط ديالنا. ديابو جديد، لكن في هذه المرة كنختار على هاد الشاكلة هادي.
عنوان جديد، نقط في هذه المنطقة. كنبغي نكتب في هذه المنطقة ولا بد أنني نضغط بزر الفأرة على هذه المنطقة وكنبدا الكتابة. بوان غادي نعملوها دو ان، غادي نعطيوها ان، غادي تكون بوان دو بوان دو شحال حمقني هاد بس بوان دو تخوا. دونك كتكون عندي بريزونطاسيون كاملة ولا بد خصني نخزنها. دونك طريقة التخزين ديالنا كنمشيو لفيشي، كنكلي نعمل انغوجيستري لتخزين العرض ديالي. دونك ملي كنعمل انغوجيستري كيطلب مني المكان اللي غادي نخزنو، سواء كان في وان درايف يعني كنخزنو في الكلاود اللي مغاديش نتطرق لها الان، اولا كنخزنو في هاد البيسي، ولا كان اجوتي ان نون بلاسمون في الانترنت، ولا باركورير هنا كيقول لي قلب. غادي نختارو باش نسهلو على راسنا سور سو بيسي. كان بامكان ديالي انني نشوف هنايا على اليمين نشوف الاماكن اللي كنت ديجا خزنت فيها، كيوضحها لي في هاد المنطقة هادي. كيمكن يكون هاد البروجي هاد العرض ديالي خصني نخزنو في شي مكان من هاد الاماكن بلا ما نقلب عليه في البيسي ديالي. دونك غادي نعملو سور سو بيسي، كيعطيني لا ميم شوز تقريبا. كيمكن لي نقولو مي دوكيمون ولا نمشي للديسكتوب. من هنا كيمكن لي نقلب على مي دوكيمون، كيمكن لي نعمل نقلب على ان دوكيمون اللي نخزن فيه، اولا نكريي ان نوفو دوكيمون. غادي نكريي ان نوفو دوكيمون غادي نسميه بريزونطاسيون. في هاد البريزونطاسيون غادي نعمل هنايا العرض الاول ديالي، العرض رقم 1. نعمل تخزين. كنلقى الان بلي ان الا مشيت للبيسي ديالي، دونك مشينا هنا ومشينا سور البيسي، كنقلبو على مي دوكيمون، كنقلبو على بريزونطاسيون، كنلقى ان العرض اللي خزنتو متواجد تماك. دابا كيمكن لي كيمكن لي نغلق هذا العرض هذا، ولكن راه مخزن عندي في القرص الصلب. راه عندي مخزن في القرص الصلب. كيمكن لي من المرة القادمة كنمشي للمكان فين منا في الديسكتوب، فين بريزونطاسيون، وكنفتحو بدون اي مشاكل. هذا هو العرض الجديد ديالي. لنفترض انني عملت شي تغييرات، عملت اضافات، عملت نقطة جديدة او محور جديد، تيتر. هادي خصني نغيرها، بغيتهاش تكون فيها زوج تاع النقط. دونك كيمكن لي كما قلنا سابقا انني نضغط على هادي، كنمشي لديسبوزيسيون وكنغير الشكل ديال البريزونطاسيون وكنعمل لي بوين ديالي. ملي غادي نجي نخزن العرض هاد المرة كنلقى بلي ما كطلبش عليا المكان تاع التخزين. علاش؟ لأنه المكان تاع التخزين اللي انطلقنا منه اللي فتحنا منه
العرض ديجا معروف عند باوربوينت، دونك غادي يمشي لهداك المكان وغادي يخزن فيه لا بريزونطاسيون. يعني لا بريزونطاسيون القديمه ما غاديش تبقى وغادي تحل محلها بريزونطاسيون جديده. ها هي ملي غادي نفتحها غادي نلقى بلي ان النقطه الرابعه اللي ضفتها ها هي متواجده هنايا. لنفترض انني بغيت هاد العرض هذا نعملو له باغ اكزومبل نقطه خامسه، بغيت انني نحتفظ من هذا العرض القديم ونخزن هذا العرض الجديد. في هذه الحاله اذا عملت انغوجيستري غادي هاد لا بريزونطاسيون غادي يمشي يخزنها في هذه وغادي تمشي القديمه. دونك الحل الوحيد هي انني نمشي للفيشي وكنمشي انغوجيستري سو. في هذه الحاله كتعطيني الحق انني نختار المكان، هذه اول حاجه. دونك كيمكن لي نقول له باركورير او سور سو بي سي. ملي كنمشي باغ اكزومبل للدوكيمون وكنمشي للبريزونطاسيون في نفس المكان كيعطيني الحق انني نغير الان ماشي غير المكان، كيعطيني الحق انني نغير حتى الاسم ديال البريزونطاسيون. انغوجيستري غادي نشوفو بلي ان بريزونطاسيون جديده انضافت لهداك الملف اللي كان عندي قبل. كنكونو في هذه الحصه شفنا اهم المسائل اللي خصنا نعرفوها على الواجهه نتاع باوربوينت. كنكونو في هذا الدرس لقينا نهضروا على اهم الامور اللي خصني نعرفها، الامور الاساسيه اللي خصني نعرفها في باوربوينت. في الدرس الجاي غادي نشوفوا كيفاش نتعاملوا مع لي ديابوزيتيف، الكتابه في وسط لي ديابوزيتيف